السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد حبيت باش نكملو بروجي نيميرو 3 سيكونس 1 تاع رابعة ابتدائي، ملخص لدروس كامل اللي كاينين في الميدان رقم 1، مشروع رقم 3. بريفيكس دو نيغاسيون تفاهمنا المره اللي فاتت واش معناتها بريفيكس واش معناتها سوفيكس. بريفيكس قلنا يجي في الاول والسوفيكس يجي في الاخير. كاين كلمات هكا نزيدوهم في اول الكلمه باش تعطينا دي فوا تعطينا الضد، دي فوا تزيد لنا المعنى، وكاين تاني في الاخير. عفوا. عندنا بريفيكس دو نيغاسيون كيما تعلمنا المره اللي فاتت، عندنا دي ومال. يا اخي تعلمنا دي ومال راح تعطينا النفي. الان راح نتعلموا ان و ام، انو ام. يا اخي بون ما يتقراوش انو ام، ان يتقراو، بصح كل وحده دوك نقول لكم وين نحطوها. Le préfixe un sert à exprimer le contraire du sens donné par le radical. واش معناها؟ البريفيكس هذا اللي نزيدوه قبل الكلمه راح يفيد الضد، راح يعطينا الضد للكلمه الاصليه. مثال attendu inattendu، attendu inattendu. شتو زدنا غير ان ولات العكس. correct incorrect، correct صحيح، correct incorrect زدنا الان ولات غير صحيح. utile inutile. Il est remplacé par un lorsque le radical commence par M, B, P. تقولوا لي وقتاش نحطوا ان وقتاش نحطوا ان بالام وقتاش نحطوها بالان. شوفوا وين نصيبوا الكلمه تبدا بالام ولا تبدا بالبي ولا تبدا بالبي، ام بي بي ام بي بي. هادو 3 حروف نشوفوا الكلمه بدات بالام ولا بالبي ولا بالبي، مباشره نديروا اي ام باش يعطينا الضد. اما باقي الحروف نديروا اي ان. يا اخي كيما هنا كوريكت انكوريكت اوتيل انوتيل، بصح شوفوا كيما هنا بدات بوسيبل البي بوسيبل نديروا امبوسيبل مستحيل. يا اخي بوسيبل امبوسيبل ماشي نديرو اي ان، على خاطر شي بدات بالبي اللي يبدا بالبي والبي والام نزيدو لها اي ام ماشي اي ان. يا اخي واللي باقي كامل اي ان. يعني الكلمات يقولك هو يعطيك البريفيكس هذا اي ان و اي ام ويقولك حطيهم لي في الكلمات. نروحو نشوفو الكلمات اللي يبداو بالام والبي والبي نزيدو لهم اي ام، واللي ماشي ما فيهمش ني ام ني بي ني بي في الاول الكلمه، يعني يبدا بها ماشي في الكلمه كامله، يعني يبدا بها نروحو نديرو اي ان. قرينا لو سي او دي اللي هو المفعول به المباشر. الان نقراو مفعول به الغير مباشر اللي هو سي او اي، كومبليمون دوبجي انديريكت، غير مباشر. Le COI est relié au verbe par une préposition. وش معناها؟ المفعول به الغير مباشر هو كلمة أو مجموعة من الكلمات طبعا يفصل، سمعوا مليح، يفصل بينها وبين الفعل حرف جر. يا أخي لي بريبوزيسيون هما حروف الجر. وشنو هم لي بروبوزيسيون؟ عندنا أ، دو، أو، دو، دي apostrophe avec وكاينين بزاف. اذا صبنا هذو في الجمله معناها واش راح يجي مور هذو؟ ما راح يكون سي او اي، ما راحش يكون سي او دي، راح يكون سي او اي. Le COI répond à la question à quoi, à qui, de quoi. Il parle à ses parents. شوفوا شفتوا il parle à ses parents. هادي ما نديروش سي او دي خاطر جات مول الفعل، خاطر كاين هذا الحرف جر اللي هو كي كاين هذا حرف جر معناها هذا يولي مفعول به غير مباشر. سي او اي كومبليمون دوبجي انديريكت، سوجي فيرب كومبليمون دوبجي انديريكت. Mon père prend le bus à Alger. بالعاني درتها هذه. Mon père شكون؟ أبي هو الفاعل، prend يأخذ فعل، le bus le ما كاش préposition ني اني دو ني او ما كاش كامل ماشي هنا، معناها سي او دي.
و Alger إلى الجزائر حرف جر صافي COI صافي sujet verbe complément d'objet direct complément d'objet indirect. هذا هو كيفاش نقسموا الجملة. الآن عندنا لا فراز نيجاتيف الجملة المنفية عندنا ne pas. عفوا la phrase négative est utilisée pour dire le contraire. الجملة المنفية تستعمل لقول الضد. يا أخي باش نقولوا الضد la phrase négative كي يقولك écrit la phrase suivante à la forme négative. كي نسمعوا négative معناها النفي معناتها الضد. إذا كانت هذيك الحاجة احنا نرجعوها لا. وباش نرجعوها لا بالفرنسي لازم نزيدوا لها شي حروف. La phrase négative s'oppose à la phrase affirmative. الجملة المنفية تنفي الجملة المؤكدة. هناك عدة أدوات نستعملها للنفي كاين بزاف. دوكا واش راح تقراو نو با كاين نو جامي كاين نو بلو كاين بزاف. المهم دوكا حديروا نو با. القاعدة نديروا لو سوجي الفاعل ومن بعد نديروا موراها نو يا اخي نديروا الفاعل ومن بعد نو ومن بعد الفعل ومن بعد با عفوا ومن بعد با ومن بعد نكملوا الجملة تاعنا. مثلا جو هو السوجي نو في الفعل با à l'école. مش راح نديرو نروحوا الجمله هذيك اللي يعطيها انا يقول لك رجعوها للنفي نروحوا نشوفوا وراه الفعل. اول دليل هو الفعل. كي نلقاو الفعل يا اخي غير نلقاو الفعل منا نديروا لها نو منا نديروا لها با وحده من كي الشمع منا لو فيرب منا نو منا با منا نو منا با يا اخي والجمله تبقى كيما راهي غير الفعل برك واش كاين قبلها واش كاين وراها منا نو ومنا با. عندي ملاحظه ne peut être remplacé par un apostrophe devant une voyelle. les voyelles نعرفوهم اللي هما a i o u e y وهذه ماشي فويل ولا الحرف h. يعني كما قلت لكم نروحوا نشوفوا الفعل هذاك الفعل ما نروحوا نشوفوك باش يبدا. اذا بدا بفويل ا ولا اي ولا او ولا او ولا او ولا ايغريك هنا ما نديروش نو يا اخي نديرو هكا ان ابوستروف ما نديروش نو على خاطر كان نديرو نو وهنايا الاخر شوفوا دو فويل ما يتلاقاوش صافي واش نديرو نحو هذه ونديرو ابوستروف تولي نا ديريكتومون يا اخي تولي هكا ديريكتومون. عطيت لكم امثله il n'est pas triste c'est une voyelle هي فويل هاي ليك فويل صافي هنا ما نديروش il ne est pas لا il n'est pas triste. هذا هو الفعل. نروحو نشوفو لا فويل ولا ماشي فويل. اذا كانت فويل نديرو ان ونديرو هكا اذا كانت ماشي فويل نكتبو نو نورمال ومنها مور الفعل نكتبو با. ولا لقينا يبدا بحرف اش كيما ابيت بدا بحرف اش نروحو هاي لك ما غرومير زعما كان ندير هكا نقولوا ما غرومير ابيت اسمع ما غرومير ابيت ا الجي جدتي تسكن في الجزائر. قالك اكتبها لي على فورم نيجاتيف. اول حاجه واش قلت لكم نروحو نشوفوا راه الفعل ما غرومير لو سوجي ابيت هو الفعل اذا منا ندير نو ومنا ندير با يا اخي با منا تكتب نورمال مي نو منا لازم نخمم لها نشوف اذا بدات بفويل ندير ان ابوستروف اذا بدات باش ندير ان ابوستروف اذا بدات باي حرف من غير لي فويل ومن غير اش راح ندير نو نورمال كيما هذه نو نورمال نكتبوها. نتمنى يكون واضح راني شرحت قد ما عندي. لو بلوريال دي نون الجمع تاع لي نون لي بالاكس لي نون سينغولير الاسماء المفردة تيرميني باغ او تما اسم مفرد اللي يخلص بهاد الحروف او فون لور بلوريال اون اكس. يعني كي نلقاوها خلاص او ولا او ولا او مباشره كي يقولك اكري او بلوريال راح نزيدوا لها اكس. هذيك الكلمه نعاود نكتبها بون بيان سور نغيروا الارتيكل ان تولي دي ومن بعد نعاودو نكتبو كيما راهي نديرو اكس كيما راهي نزيدو اكس كيما راهي نزيدو اكس.
إلا استثناء اكسبسيون. عندنا ان لوندو تولي دي لوندو، نزيدو لها اس ماشي اكس. شوفوا خلصت بالا او مي زدت لها الاس. ان ساغو دي ساغو، ان بلو دي بلو، ان بنو دي بنو. هادو يتحفظوا لوندو ساغو بلو بنو. هادو ما نزيدو لهم اس في البلوريال يا خي، نزيدو لهم اس مالغري خلاصو او يو ولا ا يو، مي نزيدو لهم اس. واللي باقي كامل نزيدو لهم اكس. غنشوفو او ا اي ولا نشوفو ا يو ولا او يو لازم نزيدو لها الاكس. وهكا نكونو كملنا سيكونس نيميرو 1. بقات لنا غير سيكونس نيميرو 2 سيكونس نيميرو 3 ونكمل لكم كامل البرنامج تاع سنه رابعه ابتدائي. نتمنى يكون شرحي مفهوم وواضح، وخلولي في التعليقات واش رايكم. بارك الله فيكم وصحة فطوركم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.